السلام عليكم، مرحبا بكم، الله يحفظك. الله يبارك فيك خويا. C'est hôtel مالطا تاعنا وخوتنا ورحبوا بينا و ça fait plaisir. خويا راك تشوف بالورد بالورد يا خويا بالورد، ما شاء الله عليهم. لا راب راب وراي راي. ما كاين زعما فرق. شيكا كيف كيف. شنو جديد؟ كاين شي حاجة جديدة ان شاء الله، ندير رانا عاد نبريبارو في البوم جديد ان شاء الله يكون في السوق الشهر الجاي ان شاء الله. ان شاء الله. الله يحفظك، شكرا، بارك الله فيك. Simple TV، voilà، c'est la première fois فوت معاكم ونتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله. Voilà، hôtel مالطا خوتنا وحبابنا تاع بكري اللي رحبوا بينا و ça fait plaisir، ورانا toujours ديما ديما مع اوتيل مالطا حنا.